للمرة الثانية وقف الفنان زياد الرحباني على مسرح مهرجان أعياد بيروت وقدم ليلى الساحرة ضمن أمسيات دورته الثامنة. بلا ولا شيء زياد ومحبينه كانوا من كافة أنحاء لبنان وكانوا منتظرين منه ليلة مميزة وخلاقة مثل أفكاره. إنه زياد تاريخ، يعني إنه أحلى شيء عندي إجي اسمع زياد. أنا كمان يعني بالعادة دايما بيفاجئنا لأنه زياد يعني فنان، يعني هاي كل معنى الكلمة. يعني أنا بحب زياد كتير، يعني بحب كاركتيره حتى لو حكي وما غنى بالنسبة لي قصة كبيرة. نحن منحب زياد القديم، منحب زياد المسرحيات ومنحب هول الذكرى اللي نحن منتذكرها، يعني نحن الخطيارية. وأكيد حيكون شيء كتير حلو لأنه هني ولا مرة ما عملوا شيء بيعقد وبياخد العقل. زياد نابغة من لبنان، كلنا ناطين هالحفلة تنكون كتير مبسوطين. الأغاني اللي جايين نسمعها اليوم هي نفحة أمل، بما أنه كل شيء برا مش منيح. زياد إحنا متابعينه حتى من الحفلة الأخيرة، يعني وإن شاء الله بيفاجئنا زي كل مرة. يعني نحن ربينا وكبرنا نتسمع على زياد، موسيقى زياد ومسرحيات زياد، ونحن جيل زياد. يعني زياد من أنا صغيرة حابة أشوفه، فمنتظر الليلة يعني كتير أشياء حابة أسمعها منه، زي أغاني اللي منحبها كتير. يعني من الأردن. لكي على قد ما مبسوطة أني رح أرجع أشوفه بعد فترة طويلة من الحفلات، يعني على قد ما أنه بحز بقلبي أنه كل الأغاني تبعه والمسرحيات اللي عملها بالسبعينات والثمانينات يعني بعدها بتطبق على واقعنا هلأ. من أنا وصغير ربيت على أغاني زياد وفيروز، وبحياتي مش شايفه لزياد، ومن أنا وصغير يعني بسمعه، فمحمس كتير أنه أول مرة بشوفه هلأ. بواجهة بيروت البحرية كان اللقاء مع الجمهور اللبناني اللي قدم لهم زياد أجمل مؤلفاته الموسيقية وألحانه وأغنيته القديمة والجديدة برفقة 40 عازف وموسيقي و13 كورال. العيش صعبة ومش هينة، اجتمعنا واتفقنا وهيينا، الخفيف العريف الربيع الغريب، انه عيش جديد ما بينا، شفنا فيه قلبي كسر مرضى فورا. حفل زياد حمل عنوان بيروت وتميز بطيف ولدته السيدة فيروز اللي حضرت على المسرح عبر أغنيات الخالدة وبأصوات شابة مثل دعاء السباعي. اكتب اسمك يا حبيبي على الحور العتيق، اكتب اسمك يا حبيبي على رمل الطريق، وبكرة بتشتت فيه على القصص المجرحة، الفنان المصري حازم شاهين ايضا سجل حضور خاص بحفل زياد وقدم على المسرح مجموعه من الاغنيات المحبوبه. شو هالايام اللي وصلنا لها، هالنوع غني عم يعطي فهير، انه المصاري قشطت لحالها، عهيدا نتفي وهيدا كتير، حلوه دي حلوه دي مفاجأة الليلة كانت بحضور الفنانة الفرنسية ليزا سيمون ابنة العملاقة نينا سيمون، فسجلت ظهورين مميزين على المسرح، غنت خلالهم أربع أغنيات وكان لافت تفاعل الجمهور معها. أعاد
زياد جمهور أعياد بيروت لأعمق الذكريات وأجملها، فقدم روائع أرشيفه الفني بتوليفة ساحرة جمعت القديم والجديد، وكانت رفيقته الوفية خلالها آلة البيانو، فغنى بيروت بعزفه وبمؤلفاته الموسيقية وفنه الشامل، فأدخل الفرح لقلب عشاقه وعشاء الموسيقى على أنواعه، لتشهد معه أعياد بيروت ليلة رائعة تكللت بالنجاح الحقيقي. واضح انك ناسي.